من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق. من شر ما خلق. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. قل أعوذ برب الناس. ملك الناس إله الناس. ملك الناس إله الناس. من شر الوسواس الخناس. من شر الوسواس الخناس. الذي يوسوس في صدور الناس. الذي يوسوس في صدور الناس. من الجنة والناس. من الجنة والناس. صدق الله العلي العظيم. صدق الله العلي العظيم. اللهم آنس وحشتي في قبري. اللهم آنس وحشتي في قبري. اللهم ارحمني بالقرآن العظيم. اللهم ارحمني بالقرآن العظيم. واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة. واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرني منه ما نسيت. اللهم ذكرني منه ما نسيت. وعلمني منه ما جهلت. وعلمني منه ما جهلت. وارزقني تلاوته آناء الليل وآناء النهار. وارزقني تلاوته آناء الليل وآناء النهار. واجعله لي حجة يا رب العالمين. واجعله لي حجة يا رب العالمين. माशा अल्लाह मुबारक हो इन बच्चों को भी और इन बच्चों के वालिदैन को भी। माहिर साहब के वालिद साहब आए हैं और कोई आए हैं